السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معكم حمدي عماد، والنهارده ميعادنا مع تحليل الحلقه السادسه والاخيره من مسلسل لوكي. ومن غير كلام كتير يلا بينا نبدا. بتبدا الحلقه باصوات وجمل من شخصيات مختلفه من بدايه الام سي يو. هقولهم كده بالترتيب. اول واحد سام ويلسون او فالكون من فيلم كابتن امريكا سيفل وور. بعد كده صوت هوب او ذا واسب من فيلم انت مان 1. بعد كده بلاك بانثر من فيلم افنجرز انفينيتي وور. بعد كده انت مان من فيلم انت مان 1. بعد كده بلاك ويدو من فيلم افنجرز 1. بعدها ستار لورد من فيلم Guardians of the Galaxy Volume 1. بعد كده ثور من فيلم ثور راجنروك. بعد كده كابتن امريكا من فيلم Avengers End Game. بعد كده هانك بيم من فيلم انت مان 1. بعد كده كابتن مارفل من فيلمها. بعد كده لوكي من فيلم Avengers Infinity War. واخيرا كورج من فيلم ثور راجنروك. والاصوات بتبقى متداخله من كل الافلام على موسيقى بتاعت نهايه فيلم Avengers End Game اللي كان بيرقص عليها كابتن امريكا وباجي كارتر. وبنشوف مشهد من بداية المجموعة الشمسية والمجرات لغاية ما بنوصل للكون وبيحصل الانفجار العظيم، وبنسمع كلمات على مر التاريخ من علماء وناس مؤثرين في البشرية. وكمان بنسمع فيجن من مسلسل واندا فيجن وسيلفي من الحلقة اللي فاتت. وبنوصل للنقطة اللي سيبناهم فيها الحلقة اللي فاتت وهم واقفين قدام القصر أو القلعة واللي اسمها أو المكان ده اسمه سيتادل at the end of time. وده اللي قالته شخصية ميس مينتس في الجامب سكير اللي هيجي كمان دقيقة. والمكان ده موجود في الكوميكس، وكان موجود فيه او عايش فيه واحد اسمه هي هو ريمينز، وهو كان اخر واحد متبقي من منظمه التي في اي في الكون بتاعه، وعمل التايم كيبرز. بس قصته مش فارقه معانا دلوقتي، خلينا نكمل المسلسل. المهم لما بيدخلوا بيقابلوا ميس مينتس في صورة مرعبة وبتقول لهم انهم مروا برحلة طويلة وان هي هو ريمينز مبهور وفخور بيهم، وبيعرض عليهم عرض ان هما الاتنين يرجعوا للتايم لاين بتاعهم ويعدل لهم التايم لاين على الحاجات اللي هما نفسهم فيها. زي لو لوكي عايز يكسب الافنجرز هيكسبهم، ولو عايز يقتل ثانوس هيقدر، ولو عايز يبقى الانفينيتي جانتلت او القفاز بتاع ثانوس يبقى ملكه هيبقى. وده ريفرنس برضه للكوميكس، لان في مرة لوكي قدر يحصل على كل الاحجار، وسيلفي هتعيش حياة سعيدة وتنسى كل الآلام والمعاناة اللي كانت فيها طول الفترة اللي فاتت. وكل ده بيبقى في نفس الخط الزمني، يعني لوكي وسيلفي مع بعض. أنا شايف إن ده مجرد اختبار، لأن لو هي هو ريمينز اللي ميس مينتس بتتكلم عليه عمل كده فهو هيبوظ التايم لاين برضه. وبعد كده هما بيرفضوا وبيكملوا طريقهم. بس قبل ما بيمشوا في ملحوظة، وهي إن التماثيل اللي بتبقى جنبهم دي ملهاش وشوش وموجود بدل الوش ساعة. المهم بعد ما ميس مينيتس بتسيبهم بنروح لروفانا وميس مينيتس، وملخص الحوار بينهم ان ميس مينيتس بعت لها ملفات غير اللي هي عايزاها وهتبقى مفيده ليها اكتر بناء على تعليماته. تعليمات مين مش بتقول لروفانا وبتختفي، وده يدل ان اللي بيتحكم في ميس مينيتس وبتاخد كل الاوامر منه هو هي هو ريمينز. نرجع تاني للوكي وسيلفي وبيكملوا مشوارهم داخل القلعة، وبيشوفوا 4 تماثيل، 3 بتوع التايم كيبرز والرابع بتاعهم متكسر ومش باين له أي ملامح. ونوصل للحظة الكشف عن اللي ورا التي في اي وهو هي هو ريمينز. هتقولي بس ده الممثل جوناثان ميجرز اللي هيعمل دور كانج ذا كونكرر في فيلم انت مان ذا واسب كوانتمانيا. هقولك استنى دقيقة وهتفهم كل حاجة، نمشي بس مع الأحداث. المهم بيركبوا الاسانسير معاه عشان يطلعوا للمكتب بتاعه، وسيلفي طبعا بتحاول تموته لكن مش بتقدر، لانه بيقدر ينقل نفسه باستخدام جهاز التايم باد المخصوص بتاعه. وبيقابلهم على باب مكتبه وبيقول لهم يدخلوا. في نفس الوقت بيبقى موبيوس وصل للتي في اي وبيقابل رينسلير في مكتبها وبيقول لها انه عرف قصة القلم الازرق اللي كان معاها. وبنلاقي هانتر بي 15 موجودة في مدرسة سنة 2018 في ولاية أوهايو في أمريكا. وساعتها هانتر بي 19 بيشوف إن روفانا رينسلير كانت مديرة المدرسة وكانت فاريانت هي كمان. ومن النقطة دي هانتر بي 15 بتوضح لهم الموضوع إن كل اللي شغالين في التي في اي فاريانتس. نرجع لموبيوس وروفانا والحوار اللي بيدور بينهم، ان كل واحد شايف ان التاني خانه، وروفانا بتوقع موبيوس وبتفتح بوابة وبتخرج منها منعرفش راحت على فين. نرجع تاني للوكي وسيلفي ومعاهم هي هو ريمينز، وبيفتكروا انهم هزموه لانهم عرفوا يوصلوا له. بس هو بيوضح لهم ليه كل اما سيلفي بتيجي تضربه بيعرف يهرب منهم، وده بسبب انه عارف كل حاجة هتحصل. وبيطلع ورقتين مكتوب فيهم الحوار اللي كان بيحصل دلوقتي بينهم، بيعرفهم ان كل حاجة حصلت لهم هو شافها وهو اللي مهد الطريق ليهم انهم يجوا هنا. وبيعرفهم ان لولا هو والتي في اي كل حاجة هتبوظ، وان اكتر حاجة خايف منها هي نفسه. وسيلفي بتقول له انت مين، بيرد عليها انه اتقال عليه اسامي كتير ومن ضمنهم رولر وكونكرر. ده طبعا ريفرنس واضح لاسمه في الكوميكس اللي هو كانج ذا كونكرر. وبيبدأ يحكي لهم على قصته من البداية، وهو ان في نسخة تانية منه كانت عايشة على الارض في القرن ال31. وده ريفرنس تاني للكوميكس لان ناثانيال ريتشاردز كان عايش في القرن ال30.
المهم نكمل القصة، وهو ان النسخة دي كان عالم واكتشف ان في اكوان تانية موازية للكون اللي هو عايش فيه، وفي نفس الوقت النسخ التانية منه بتتعلم نفس الحاجة وقدروا يتواصلوا مع بعض، وكان في سلام بينهم وكانوا بيشاركوا المعرفة والتكنولوجيا. وبتظهر في المجسمات اللي هو بيشرح عليها الادوات اللي بيستخدموها التي في اي، وهي التايم باد والتايم تويستر والشاشات اللي بيستخدموها. وبيقول ان مش كل النسخ منه كانت طيبة، وبالنسبة ليهم العوالم التانية دي اماكن عشان يغزوها، وكل نسخة بتحارب عشان تحافظ على الكون بتاعها ويمحي الاكوان التانية. ومن هنا بدأت الحرب اللي بين الاكوان المتوازية اللي كنا سمعنا عنها في اول حلقة من المسلسل. وبتظهر الشخصيات اللي بيشرح عليها انهم لابسين نفس لبس كانج ذا كونكرر من الكوميكس، وماسكين نفس السلاح الخاص بافراد امن التي في اي. بيقول لهم ان اول نسخة منه اللي هو هو ريمينز اللي قاعد قدامنا دلوقتي هو اللي اكتشف المخلوق اللي اسمه لايف اللي شفناه في الحلقة اللي فاتت، وانه بيقدر يدمر الزمان والمكان في نفس الوقت. وبيقول انه استخدم لايف كسلاح، وانه انهى بيه المالتيفيرسال وور وعزل الخط الزمني الرئيسي وعمل التي في اي والتايم كيبرز، وبكده حافظ على الخط الزمني الاساسي. وبيقول لهم كده ان قصته خلصت، وان لو هم فاكرين انه شرير استنوا لغاية ما تشوفوا النسخ التانية مني، وانه عاش كتير جدا وجرب كل الطرق، وان هي دي الطريقة الوحيدة للحفاظ على السلام الكوني، وان فكرة التي في اي فعالة. واداهم خيارين، الاول انهم يقتلوه بدل ما يبقى فيه شرير واحد زي ما هما شايفين انه شرير، يبقى فيه نسخ لا نهائيه منه، او الاختيار التاني وهو انهم هما الاتنين يمسكوا منظمه التي في اي ويعرفوا الناس اللي شغالين فيها هما بيعملوا كده ليه. وبيقول لهم انه دور على ناس كتير جدا عشان يبقوا مكانه ويستحقوا المكانه دي، لكن ملقاش. ويوم ما لقى الشخص ده في سيلفي ولوكي هما الاتنين مع بعض. وبتحصل لحظة صمت، وبيقول انهم وصلوا لنهاية الزمن، وهو ما يعرفش ايه اللي هيحصل بعد النقطة دي، وكل الاحتمالات متاحة، يا اما يقتلوه يا اما يسيبوه، وهو سايب القرار في ايديهم، يا اما يمسكوا هما المنظمة او يقتلوه وتحصل حرب لا نهائية بين النسخ التانية منه، وفي الاخر هو هيرجع تاني في القرن ال31 في الكون الرئيسي. وسيلفي مش مصدقه برضه وبتتحرك عشان تقتله، لكن بيتدخل لوكي وبيحاول يفهمها انهم لو قتلوه ممكن يطلقوا سراح النسخ التانية منه وما يعرفوش كم الدمار اللي هتعمله في العالم. وبيحصل فايت بينهم وكل واحد بيستخدم قدراته، ونشوف ان سيلفي بقت بتستخدم السحر هي كمان. وفي اخر الفايت سيلفي بتستغل مشاعر لوكي وبتفتح بوابه للتي في اي وبترميه فيها، ونشوفها انها بقت بتستخدم التليكينيسيس في استدعاء السيف بتاعها، وبترمي المكتب بعيد وبتغرز السيف في هو ريمينز، وبيقول لها اشوفك قريب، وبيغمز لها وبيموت. وبيجي المشهد على الخط الزمني الرئيسي وهو بيتفرع، وبكده سيلفي بدأت المالتيفيرس رسميا في الام سي يو. وبنروح للتي في اي وبيجي المشهد على شاشة مراقبة الخط الزمني، وبيظهر التفرعات الكتير جدا، وموبيس بيقول مفيش تراجع من النقطة دي. ولوكي لما بيخرج للتي في اي بيلاقي كل الحراس بيجروا في كل حته، وبيروح عند الارشيف وبيقابل موبيوس وهانتر بي 15، وبنلاقي هانتر بي 15 بتتكلم عن حد وبتقول هل هيسمح لينا نسيبهم يتفرعوا من تاني. ولوكي بيقابلهم يحاول يوضح لهم ان سيلفي دمرت الدنيا لما قتلت اللي ورا التي في اي، بس مفيش حد منهم فاهم هو بيقول ايه. وموبيوس فاكر لوكي شغال مع المحللين عشان لابس زيهم، وبيقول له اسمك ايه عشان موبيوس فعلا ما يعرفش لوكي يبقى مين. وبيجي المشهد على مكان تماثيل التايم كيبرز، وبيظهر تمثال كانج ذا كونكرر بنفس اللبس بتاعه من الكوميكس وبنفس الوقفة بتاعته، وبكده رسميا مرحبا بالمالتيفيرس. وبتخلص الحلقة على كده. نيجي للجزء المتغير في الكريديتس، وبيظهر فيها صور جديدة للوكي وسيلفي، وفي ايد حد ظاهرة دي اكيد تبع كانج ذا كونكرر. وبنشوف البوست كريديت سين، واللي انا مش بعتبرها كده لانها مجرد بتأكد على ان المسلسل هيبقى ليه موسم تاني هيتعمل، او هينزل امتى بقى الله اعلم. وبكده تكون خلصت الحلقة الاخيرة من الموسم الاول. عايز بس اوضح شويه حاجات ممكن تعتبرها زي ملخص او شرح للي مفهمش حاجه من اللي فات. ان الشخص اللي اسمه هو ريمينز ده نسخه تانية من كانج ذا كونكرر بس في العالم بتاعنا، ودلوقتي بقى في نسخ كتير منه هنشوفها قريب في الام سي يو. ده رقم واحد. رقم 2 ان لوكي كده لما اتحدف من سيلفي ودخل في البوابه وفي الاخر قابل موبيوس وما كانش يعرفه وشاف تمثال كانج ذا كونكرر، كده غالبا لوكي راح للتي في اي بس في كون تاني، وكان المتحكم فيها هو كانج ذا كونكرر. ودلوقتي احنا في حاجات ما عرفناهاش ومستنيين اجابتها، زي سيلفي فين دلوقتي، وايه اساسا النكسس ايفنت اللي عملته وهي صغيره خلى التي في اي يقبضوا عليها. هل هو ريمينز قاصد ياخدها من غير ما تعمل نيكسس ايفنت عشان نشوف كل الاحداث دي؟ جوفانا ريتسلير راحت فين؟ هل هو ريمينز خلاها تروح له في القرن ال31 عشان تقول له على اللي حصل؟ ايه موقف الناس اللي في التي في اي بتاعت الكون الرئيسي دلوقتي؟ هل التايم كيبرز كانوا موجودين فعلا وهو ريمينز كان رابعهم بس هو تخلص منهم لانهم كانوا اشرار مثلا وحط بدلهم اليين وكسر التمثال الرابع اللي كان المجسم بتاعه؟ مستنيين نشوف الاجابات دي في الموسم الثاني او الافلام.
وبكده مسلسل لوكي يكون مهد الطريق لثلاث افلام جايه، وهم سبايدر مان نو واي هوم، ودكتور سترينج ان ذا مالتيفيرس اوف مادنس، وفيلم انت مان اند ذا واسب كوانتم مانيا. وده المفروض هيبقى الظهور الاول لكانج ذا كونكر رسميا، ده لو ما طلعش في اي حاجه تانية قريب. وحابب اعرفك بقى على مواعيد المسلسلات والافلام الجايه عشان تعرف هنتقابل تاني امتى. اول حاجه مسلسل الانيميشن وات اف، وده هيبقى يوم 11/8، ويوم 3/9 المفروض هينزل فيلم شانج تشي اند ذا ليجند اوف ذا تين رينجز، وفي 5/11 فيلم ايترنالز، و17/12 هيبقى فيلم سبايدر مان نو واي هوم. والمفروض في الفتره بين الافلام دي هنشوف مسلسلات زي هوكاي ومسلسل ميس مارفل، بس لسه ميعادهم ما اتحددش. وبس كده، اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.